السلام عليكم الغزالات ديالي، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، فرحانين وهانيين ومرتاحين وبصحه جيده ان شاء الله. يا ربي تبقاو ديما ان شاء الله في صحه جيده. الله يعافينا ويعافيكم من هذا الشيء دابا اللي كنعيشوا. كنطلبوا الله عاوتاني ديما يا ربي، كيف كنطلبوا الله ديما في كل صلاه، الله يرفع علينا هذا الوباء والله يرحمنا برحمته ونرجعوا لحياتنا العاديه. توحشنا نخرج جينا وكلنا واصله بينا صافي لهنا وحق الله صافي، ولكن ما عندنا ما نديرو. خاصنا نلتزموا، خاصنا نبقاو في ديورنا، يعني نكفيو باش نكفيو انفسنا من شر هذاك المرض ومن الضر ديالو. فاحنا كنديروا اللي علينا والكمال على الله سبحانه وتعالى. الله يحفظنا ويسرنا كلنا اجمعين يا ربي. الوغ اليوم كيف قلت لكم روتيني عادي، نهاري عادي. انا صايم بعد الله يتقبل، والناس اللي صايمين الله يتقبل منكم، واللي ما صايمش وكل واحد عنده عذر والله يكون في العوان، والله يكتب الاجر للجميع، الصائم والغير الصائم يا ربي. ف الله يتقبل منا يا ربي. واش غادي ندير؟ غادي نوض نعجن واحد البطيبيطات، غادي نديكم معايا نعجن البطيبيطات. بغيت ندير، ما عنديش خبز، انا ما عنديش فران. الا عقلتوا اخر كي كنت درت لي بالبنان والتفاح هذيك فيها داك الليل خرجت لي الفران، صافي الغد لي رديتو لمولاه، صافي ما عندوش ما خدامش، صافي رد لي فلوسي. انا اصلا كنت يلاه خديتو، فما يمكنش قالك غادي يجيب لي تكنيسيان وفيه كارانتي، ما هو ما يمكنش يلاه خديتو باقي ما كملتش بيه حتى شهر خسر، فما عندي ما ندير به. عطيتو لي دابا ان شاء الله تيفوت غير هادشي نقدروا نخرجوا ونمشيو ندوروا على خاطرنا. باش غنمشي لواحد الميدان الفوق كاين واحد المكازا كيبيع ايتيمات، كان عندي في المغرب الله يعمر لهم الدار مع الصح والعمل وحق الله. هو ان شاء الله اللي غادي نعاود نشري. فمهم من هنا نشريو الفران. دابا انا غادي نعجن غير بالطبيطات، انا ما نكذبش ما كنعجنهمش ديما لان ما يمكنش غتوكلي البطبوط كل نهار. بعض المرات ملي كنبغيو الخبز كاين شي حسن كيجيبوا لنا من الباتيسري والحفظ الله، وهذا ما كاين. مي والله الا دابا كنشوف تبارك الله البنات الخبيزات والباريزيان والشهيوات والخبيزات بالزرارع ما شاء الله داكشي تيشهي وتنتشهى وحق الله تجيني داك النفس. قلت انا نوض نعجنهم، ولكن كنبقى نشوف حتى كنعيا كنشوف الفران. دابا كنحاول نقلب لكم على وصفات وعلى شهيوات بلا فران، واخا حنا والله الا زعما هادو من الاشياء الضروريه. عندك الفران ومولينكس، هي باقا ما عنديش البنات، ما باقي ما شريتهاش، ولكن ان شاء الله قبل من رمضان باذن الواحد الاحد الله يستر الامور غادي ناخذ الفران وغادي ناخذ المولينكس، هادو ضروريين. راكم عارفين في رمضان كاع شهيواتنا وكاع الوصفات ديالنا كلشي كيتخدموا بالفران وبالانواع ديال البيتزا. كتكون عندي ضروري كنعجن قبل ان شاء الله. راه غادي نشاركهم معكم دوك البيتزا الصغار، كنوجدهم على اتساع كنديرهم في الفريغو. زعما كاينين الناس كيقول لك ما كنبغيوش هادشي الفريغو بزاف، ولكن راه شوفوا راه الناس بالنسبه للنساء والعيالات والبنات ولا راه اللي عنده الوليدات راه صعيب، اللي عنده الوليدات صغار صعيب بزاف باش انك غادي تعجني وديري الحريره وفهمتيني وطيبي شي شهيوه، صعيب الوضع صعيب. فلذلك انا كنوجد هذه المسائل على اتساع، لان البيتزا انا كيبغيوها ليا يوميا تكون في السفره ديال رمضان. فلذلك كنعجن الكبار وكنعجن الصغار كنكثرهم بزاف، وهذوك زوينين وحلوين. تما غادي تلاحظوا ان الصغار ما كتضريش ليهم، زعما ما كياخذوش الحشوه بزاف، يعني كيكونوا اقتصاديين بالنسبه للفرماج، بالنسبه للحشوه، بالنسبه لاصوص، وهذا ما كاين. فنقولوا على بركه الله نمشيو معايا نعجن البطبوط وينطلق العداد. الوغ البنات عجينتي ها هي موجوده، فعجنتها قبيله وخليتها ارتاحت عادي. درت مثلا كندير 2 زلايف ديال الفورص، كنعبر بهادي شفتوها 2 زلايف ديال الفورص، زلافه وشويه ديال الحرش ولا زلافه عامره مزيان ديال الحرش ديال الفينو صافي. وكندير معلقه كبيره ديال الخميره، كندير معلقه صغيره ديال الملح، معلقه ديال سنيده صافي. هادشي اللي كندير وكنجمعها بالماء دافي، يعني عجينه عادي بحال العجينه ديال الخبز ديالتنا العاديه، ما مكلفه ما عاديه جدا. ايوا هذا ما كاين. فغادي نصاوب البطاطات ديالي نوجدهم باش نحطهم لي يخمروا على خاطرهم. يلا نتقادوا دابا راه قريب العصر، بناتي راه فطروا وكلاو وشويه غيجيهم الجوع. تالي نصوب لهم شي حاجه هي نتوما كنديرهم بهذا القدر بهذا الحجم شفتوهم. نحطهم دابا غير قدامي سلسالي
بغيت ندير مسمنات اليوم، في الحقيقه شهيتهم ولكن ما عنديش. صوبتهم واحد مرطلوسي البارح، صيفطت لي التصويره في الواتساب، والله الا شهدني فيه وحق الله. واحد المسمن رائع، وصفه شكل اخر ان شاء الله غادي نديرو ان شاء الله الى سخر الله قريبا، وغادي نشاركو معاكم، وغادي نقول لكم ديك الساعه الطريقه كيفاش ديرها. قلت الله كبار العصر. البنات خليت الكتيبات ديالي يخمروا. دابا صليت العصر الله يتقبل، وغادي ندخل نكملوا الشيء الاخر اللي عندنا باش ندوزو الشهيوه ديالتنا الزوينه اللي كنتسناو فيها. مفاجاه. البنات انا وجدت الحشوه ديالي، فاشنو غادي ندير؟ غادي نقرب لكم الكاميرا باش نوريكم. هادو هما المكونات ديالي. عندي هبره ديال الدجاج مقطعه طريفات صغار، عندي الربيع، درت 3 الحبات ديال البصله صغار مشلضين، ودرت 3 الفصوص ديال الثومه كبار محكوكين. فغادي ندوزو للتكميله. وهانتوما معايا غادي ندير زيت العود، زيت الزيتون، اذا بالنسبه غادي ندير مليحه، نجيبهم حدايا من على تماره. وغادي ندير سكنجبير،
الخضار، والتحميره هو الفلفل الاحمر. اذا غادي نردوها طيب وندوزو لوصفه اخرى. كتشوفوا الهبر ديال الدجاج تلفت الصياب سي نورمال، الجوع مقلوبه ما تسديوش عليا. المهم لابيره ديالتنا ديال الدجاج راه مردوده كطيب مع هذا وكتشحر مع راساتها. هنا غادي ندير كنت غادي ندير معقوده صغيره كيف قلت لكم. جات بنتي قالت لك عافاك ماما ديري لينا المعقوده اللي كديري محكوكه بالخضره، فدونك تقلب البروغرام. اذا البنات كيف قلت لكم هنا درت بصله، درت قرعه خضره الكورجيت، ودرت خيزو القرعه حكيتهم في حكاكه رقيقه، البصله شلطتها وشحرتهم مزيان مع شويه البزار وشويه زيت العود وشويه مليحه. فغندوزو هنا اشنو، هنا حكيت البطاطا، درت 4 الحبات ديال البطاطا محكوكين، الربيع، شويه البزار والثومه، 3 فصوص ديال الثومه. دابا غادي نديرو البيض وغادي نوريكم كيفاش غادي نخلطوها، وغادي نديروها كلها في هذا المقلانيت غادي طيب. هذه التورتيه بالخضره كتجي رائعه واقتصاديه، وهذا عشاء سهل يعني شي نهار الا ما كانش عندك العشاء وبغيتي شي وصفه هكا خفيفه ظريفه، فهاد الوصفه خفيفه اقتصاديه وسهله مهله ما صفر هي طابت. درت هنا 4 البيضات ها هما، وغادي ندير دابا شويه الحليب باش داك البيض كيطيب ما كيقصحش كيبقى رطب. غادي ندير شويه الملحه، حيت ديجا درت الملحه مع الخضره غير بحساب الحليب باش ما تجيش ناقصه. غادي نخلطوه مزيان. غادي نديرو البنات واحد شويه زيت الروميه في البيض، الدجاج واحد 2 معالق صغار. الوغ البنات من بعد ما كنخلطوا الخضره وكلشي هنا ديالنا مع البطاطا المحكوكه هي خضره، البطاطا دغيا كيدخلها الطياب، كندير شويه الزيت في المقله ديالي كنحاول نقادها هكا. كيف كتشوفوا حاولوا البنات انها تطيب مقله ما كتلصقش، يعني طيفان اولا مقله، المهم مقله ما كتلصقش خاصه بالطورطيه. فدونك هذه هي الطورطيه ديالتنا. دابا غادي نشعلوا عليها، غادي نردوها على نار هادئه، نار ديروا العافيه فتيله، نار هادئه جدا وكتغطيوها. هانتوما ها النار كيف كتشوفوا، شفتوها راه نار هادئه صافي. غادي نحطها دابا طيب وغنغطيها. باش تطيب على خاطرها. اش غادي نديرو دابا؟ ندوزو نشوفو عاوتاني ما نديرو، نطلب على الهبيره ديالتنا نشوفو فين وصلت. نجيو شوفو معايا. تبارك الله طابت. خليوها غير تنشف شويه. هانتوما معانا. الوغ حبوبات ديالي جيت لكم عاوتاني من بعد ما سالينا الهبيره وجربنا وردينا الطرطيه ديالتنا بالبطاطا والخضره والبيض الطيب. ها هي
هكا طيب. شفتوها ولا لا؟ باش نقرب ليكم ولا لا. هانتوما شفتوها قريبه طيب. دابا شويه ان شاء الله غادي نقلبها باش نقلبوها، وانتوما غادي تكونوا معايا. الوغ البتيبات ديالي ها هو كيطيب كيف شفتوا. عزيز عليا نحمرهم من الجناب، ماما كدير هاد الطريقه انا تعلمت من ماما. عزيز عليا ديما كتحمروا من الجناب باش ما كيبقاوش الجناب ديالو بيضين، وكيكون طيب وكلشي، غير مسألة تولف وصافي. حيدو هادي نحطو الاخرى. بسم الله. بسم الله. هاد الطيبات ديالنا طيب على خاطرها ندورها باش نشوف الطوطيه، باش ندوز معاكم المفاجأة. ناخد السباتول هادي كنستعملها باش مكتجرحش ليا المقله. درت روينه. نزيدها واحد شويه البنات باش نتاكد انها راه طابت مزيان باش ما تحملش. دابا غادي نردها طيب على الجهه الاخرى. هذه واحد الحليوه بالسميد سهله مهله، فيها مكونات يعني موجودين عندك في الدار، ما غتحتاجيش لا تشريهم. الوغ البنات عندي هنا 3 الكيسان ديال السميده ديال الحلوى، عبرت بهذا الكاس هو اللي غناخذ بيه كاع العبارات. عندي كاس تاع الليمون، غناخذ المزهر حيت غادي نسم به شويه. غادي ندير واحد 2 معالق ولا 3 المعالق معمرين ديال السنيده، وغادي ندير قبيصه الملح. هادشي اللي غادي نحتاج في هاد الحليوه ديالي. اذا نقولوا بسم الله على بركه الله ونبداو. هانتوما قبيصه الملح، ناخذ معلقه، 1 2 3. سمحوا لي غنقلب البطبيطه. هانتوما انا خدامه. اذا وغادي ندير نص كاس ديال الزيت، ها هو كيف قلت لكم نفس الكاس اللي عبرنا به، كاس العنبه. هانتوما ساهله ماهله، زعما حاله ساهل وكيموتوا عليه الوليدات. دابا غادي نحربل هكا بيديا، كتخدمي مزيان دوك العناصر كاملين، السميده مع داك الزويته وداك الشيء سنيده، كلشي سنيده سكر حبيبات. دابا غادي نكب عليها الليمون شويه بشويه باش نجمعها. خلطناها غنخليوها تقريبا واحد 14 دقيقه 15 دقيقه هكاك حتى ل 20 دقيقه. سمحوا لي
بيد ما ترتاح وتشرب مزيان داك عصير البرتقال اللي خلطناها به. هانتوما كيف كتشوفوا صافي. ومن بعد غادي نرجعوا ليها ديك الساعه نشكلوها ونخدموها كيف ما بغينا ان شاء الله. اذا البنات كيف كتشوفوا هذه هي الطرطيه ديالتنا، ها هي غادي نسالي دابا وغادي نقطعها لكم باش تشوفوا الطريف منها كيفاش كيجي. كيف كتشوفوا ها هي راه نشفات، كتشوف قلبيها كتلقايها شربات. هذا نقرب لكم. اذا غادي نزيدو عليها القدر ديال 3 المعالق كبار ديال الزهر، ماء الزهر. بسم الله، 2 3. اذا غادي نعاودو نخدموها مزيان. كاين السمها، تقدروا تديروا ليها النكهه ديال الفاني الا بغيتو، يعني داك بالنسبه للنكهات كيبقاو اختياريه. الليمون يعني كتمشي مع نكهه الفاني نكهه الزهر. يعني فعلا والله الا واحد الرائحه دابا ما شاء الله كتطلع، غتقولوا لي انت منى عزيز عليك نكهه الزهر. كنموت عليها والله هي والقرفه. دابا غنجبدو واحد الطبيسيل باش نخدمو، وغادي نتوكلوا على الله. يعني كنحاولوا نديرو منهم كرات يجيونا على نفس الحجم تقريبا. كلهم الشكل الكروي. كناخدو وحده بوحده، هانتوما كنضغطوا عليهم هكا غير شويه وكنزوقوهم هكا بالحرف ديال الكاس باش كنحاولوا نعطيوهم واحد الشكل اللي كيتقلاو، لان هذه الحليوه هذه راها بلا فرن. يعني بالنسبه للناس اللي ما عندهمش الفران في حالي خاسر ليهم ولا باقي ما شراوش، فاحنا جبنا حليوه سهله ماهله وبلا فرن. هانتوما كيف كتشوفوا كتجي على هذا الشكل، شفتوا؟ تقدروا ملي غادي طيبوهم ملي كيتقلاو هما كيجيو بحال المقيريطات مقروط اللي كنصاوبو، كيجيو تقريبا بداك اللذه وبداك الرطوبيه من الداخل. كتقدروا ملي كتساليوهم كتكونوا ديجا موجدين العسل، يا اما الا بغيتو غير تهزوهم من المقله وتغطسوهم في العسل. ما يكونش العسل سخون، يكون العسل بارد. ولكن الا بغيتو تخليوهم يبردوا وبغيتو تعاود تغطسوهم في العسل، فمن الاحسن انكم تسخنوا العسل. نحاول نعاود هانتوما بهاد الطريقه كتبان لكم، وكندير فيها تقيبه. قبل ما نديرهم يتقلاو هانتوما كيف كتشوفوا، شفتوا كيجيو على شكل وريضه. فدابا صافي غادي ندير الزيت ديالي في المقله. درت المقله ديالي غير تنشف ليا حيت غسلتها، وها هي
من فوق كنهزها من المقله، كنديرها هكا في السكر كتزين. الوغ حبوبات ديالي كيف كتشوفوا سالينا الشهيوات ديالنا، 3 الوصفات اللي شاركت انا وياكم. هذا هو الهبيره ديالنا، قرب لكم تشوفوا. هذه الهبره مشرمله مع بصيله اللي غادي يعمروا بها البتبوط. 4 الوصفات ماشي هذه التورتيه ديالتنا اللي قلت لكم، شفتوا كيفاش كتجي رائعه. انا غادي نذوقها لكم، رائعه رائعه. هانتوما رائعه والله. دابا لازم تجربوها ومفيده للوليدات، لان فيها كاع، فيها الخضر، فيها كورجيت، فيها خيزو وجزر، فيها بطاطس، فيها بصل. فعلا كتجي رائعه وبنينه، وفيها كذلك البيض كيف قلت لكم. وهادو هما الحالات ديالنا، الحليوات ديالنا. انا قلت لكم البنات الا بغيتو كتقدروا انكم فاش تحيدوهم تغطسوهم في العسل الا بغيتو. انا قلت لكم ما كنبغيش داكشي محلي بزاف، من غير الشباكيه اولا دوك البريوات المثلثين ديال الكاوكاو ولا ديال اللوز. هادوك كتقدري زعما دوزيهم مع حريره، مع شوربه، مع حسوه. مي هادو انا ما كنقدرش الحلوه هكا مخبوصه بزاف، فهذا هو الشكل النهائي ديالها. هانتوما غادي نوريكم وحده. هانتوما كتجي من الداخل زوينه وكتجي لذيذه والله. البنات جربوها غادي تعجبكم، كتحمق بعدا الوليدات الصغار كتحمقهم. وكيف كتشوفوا هادو البطاطات ديالي ملي طابو، هانتوما من الداخل هما رائعين، خبيزات وصافي طيبين في المقله. الوغ حبوبات ديالي كيف كتشوفوا انا دابا ساليت نهاري، صليت المغرب ديالي. الله يتقبل يا ربي ويتقبل منا الصيام ويرحمنا برحمته ويرفع علينا هذا البلاء عاجلا غير اجل يا ربي. فكنتمنى الوصفات ديالي يكونوا نال الاعجاب ديالكم، وهذا الروتين ديال اليوم اللي شاركت معكم كذلك يعجبكم، ونكون كنت خفيفه على قلبكم يا ربي. فالناس اللي جداد ما مشتركين نتمنى انكم ديروا لي اشتراك، تفعلوا الجرس باش توصلوا بكلشي الاعمال ديالي، وتضغطوا زر الاعجاب الى عجبكم لا فيديو. كنتمنى ان شاء الله ان الفيديو ديالي تعجبكم. فحتى لهنا كنقول لكم الى اللقاء فيديو قادم ان شاء الله، فيديو جديد، روتين جديد، ووصفات جداد ان شاء الله. كنبوسكم بزاف، كنبغيكم بزاف، الله يصبحكم على خير، الى اللقاء.